أيها الحفل الكريم، الوقفة التالية للشاعر عبد الله بن سند العضيلة، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير. المعذرة، أنا والله حاولت أرتجل لي 5 أبيات وفي خاطري كلمة بقولها. ما دام أبو بندر شاعرنا ومطير ربعه، ما عن سيف المعنى نكوف بإذن الله. الليلة الوقفة ما فيها معاذير، للي براسه دون ربعه حمية، والشاعر اللي قام ثم مثل مطير واجم من رجال القبيلة حية، والشاعر اللي قام ثم مثل مطير واجب من رجال القبيلة حية. اقدم يا مشعل يا حفيد المناعير، ربعك ما عد انقراح الرهية. اقدم يا مشعل يا حفيد المناعير، ربعك كما عد انقراح الرهية. دونك مطير العز قوم مشاهير بالمال ولا يسرجون العبية. دونك مطير العز قوم مشاهير بالمال ولا يسرجون العبية. ربعك خذاها يوم دحم الطوابير، واليوم خير ومال ومن الرخية. ربعك خذاها يوم دحم الطوابير، واليوم خير ومال ومن الرخية. حنا معك ندعمك وتواصل السير، وانته النقض المعاني تهيأ، ولا تشيل هم المال يا مشعل العير مطير حمران النواظر هنية. ولا تشيل هم المال يا مشعل العير مطير حمران النواظر هنية. الليلة هالوقفة ما فيها معاذير، للي براسه دون ربعه حمية. وسلامتكم.